وحرضت على قتل عثمان. هل عائشة رضي الله عنها وارضاها كافرة؟ لحظة الأستر، هل عائشة رضي الله عنها وارضاها كافرة عندك؟ الأستر الأستر يا أستر، أنا بسألك هل هي كافرة عندك؟ والله محلاك واحد تحكم كمان مين كافر ومين كذا. هل هي كافرة عندك؟ ها؟ نو بالانجليزي نو. ها؟ ايه. طب ما حكم الخارج على امام زمانه؟ ما حكم الخارج على امام زمانه؟ اسكت يا رميصاء، اسكتي. والله ما منافقين الا اصحاب العمائم هذول اللي تتقلدوا دينهم الشركي. ما حكم الخارج على امام زمانه؟ يلا يا رميصاء، ما حكم الخارج على امام زمانه؟ يلا. طيب النبي صلى الله عليه وسلم، هل هو مأمور من النبي صلى الله عليه وسلم ولا تمسكوا بعصم الكوافر؟ هل النبي صلى الله عليه وسلم مأمور من الله عز وجل ولا تمسكوا بعصم الكوافر؟ طب لماذا امسك بهن النبي صلى الله عليه وسلم؟ هل خالف كتاب الله عز وجل؟ ها؟ شفتوا كيف دينكم هش؟ شفتوا كل لفة دينكم عشان الطعن في النبي صلى الله عليه وسلم؟ اوصلوكم للطعن بالنبي صلى الله عليه وسلم تدينا وعبادة. تطعنوا بالنبي صلى الله عليه وسلم وانتم لا تدروا. هذا الكلام والله زوجة نوح ولوط حطوهم بجيبتك. الله عز وجل خبر عنهم، وفي شرع لوط وهود ونوح وكل الانبياء قبل محمد صلى الله عليه وسلم يجوز الزواج من مشركة. اعطيني الحكم الان، انا اعطيتك الحكم من شرع محمد صلى الله عليه وسلم، تذهب الى شريعة نوح ولوط. الان لو واحد متزوج اختك بيقدر يتزوجك يا رميصاء؟ لو واحد متزوج من اختك بيقدر يتزوجك؟ ليش لا؟ ليش ما شريعة نوح ولوط كانت تبيح هذا الامر؟ ليش لا؟ حياك الله مغار. ليش لا؟ ما شريعة نوح الشريعة تختلف وايضا الحكم يختلف، صح؟ يعني لوط ونوح في شرعهم ما كان في مانع من انه يتزوج الواحد مشركة. في شرع محمد صلى الله عليه وسلم الامر مختلف. فما تتمحكوا ولا تحطوا هذه حجة حتى تطعنوا في النبي صلى الله عليه وسلم، لان الطعن هنا في محمد صلى الله عليه وسلم وليس في نسائه، ليس في نساء الاطلاق. كويس. هذه النقطة اللي بدي ارد عليها هذه بأي دليل أن نتردى على من خرجت على إمام زمانها وحرضت على قتل عثمان؟ بنفس الدليل اللي بخلينا نتردى على علي رضي الله عنه وأرضاه الذي سكت على قتل عثمان وسكت على قتلة عثمان وخالف وصية النبي صلى الله عليه وسلم. مع هذا نتردى عليه. وين المشكلة؟ يلا ردها علي. ردها يلا. في صوت يا اخوان ولا كان عندي كهرباء؟ في صوت ولا كان عندي كهرباء؟ ايه خالف علي رضي الله عنه وارضاه، خالف وصية النبي صلى الله عليه وسلم على مبانيكم انتم، على مباني الامامية الجعفرية الاثنى عشرية. ايه مقتنع جدا. نعم مقتنع جدا. لماذا سكت علي رضي الله عنه وارضاه على الهجوم على بيته، وسكت لأبو بكر وسكت لعمر وسكت لعثمان وقاتل معاوية إذا كان مأمور بالحفاظ على بيضة الإسلام؟
يلا، هل خالف الوصية؟ هل خالف وصية النبي صلى الله عليه وسلم ام لا؟ ها، هل خالف وصية النبي صلى الله عليه وسلم؟ هل خالف وصية النبي صلى الله عليه وسلم وقاتل معاوية ولم يحافظ على بيضة الإسلام؟ يلا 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 رميصة، ساعدي ما انتم في الشرك سواء. ساعدي الآن الدفاع عن الإمام المعصوم. علي رضي الله عنه وارضاه امره النبي صلى الله عليه وسلم بالسكوت حفاظا على بيضة الاسلام. هذا عشان الدار عودتكم انه كيف علي رضي الله عنه وارضاه هجم على داره، ضرب، سحب للبيعة، ضربت زوجته، كسر ضلعها، اسقط جنينها، فسكت حفاظا على بيضة الاسلام. بايع ابو بكر حفاظا على بيضة الاسلام، بايع عمر حفاظا على بيضة الاسلام، بايع عثمان حفاظا على بيضة الاسلام. لماذا قاتل معاوية؟ لماذا قاتل معاوية؟ لماذا لم يحافظ على بيضة الاسلام؟ لماذا خالف وصية النبي صلى الله عليه وسلم؟ طرحه هاربا ولم يسكت. يا ماما يا ماما يا ابو الحكم على باله 1 2 3 وقام رفع ايد علي بالهواء. هي ذا وينر از علي امير المؤمنين، والجمهور كله يسفر. ايه يلا كله يسفر، مش هيك؟ الان لماذا لم يحافظ على بيضة الاسلام؟ لماذا لم يحافظ؟ لماذا خالف وصية النبي صلى الله عليه وسلم؟ يلا، ما انت بتقول ايه؟ اعطيني دليل. يلا رد علي الدليل. يلا رد علي الدليل. لان ماكو بيضة الاسلام، ما بيضة اسلام ما في. يعني كذبوا عليكم في كل المراحل المتقدمة لعند معاوية، صح؟ يعني كل النقل كذب، كل الدين الامام الجعفري الاثنى عشري كذب لعند معاوية، مش هيك؟ صح؟ صح؟ وحتى إدارة عورتهم قالوا والعياذ بالله، وصفوا علي بأنه كان والعياذ بالله، أعوذ بالله، والله نربع بعلي من هذا الكلام ونرفع علي، وحاشا علي رضي الله عنه وأرضاه أن يكون بهذا المستوى. كان لهم أذل من حذاء، اللي يلعن أبو أصلكم علي رضي الله عنه وأرضاه. علي رضي الله عنه وأرضاه بن أبي طالب، علي القرشي الهاشمي، علي رضي الله عنه وارضاه يكون بهذا الوصف. كيف تحكموا انتم؟ والله حبيبي شوف اسكت. واحد معصوم يتحكم بذرات الكون، ومعاوية قاعد يمرمط بجيشه مرمطة. اسكت يا زلمه، خليها على ربك. اسكت بلاش فضايح. اللي يتحكم بذرات الكون، باب بيته مش من ذرات الكون؟ ولك باب بيته يا شيعة باب بيت علي مش من ذرات الكون؟ لك المسمار اللي دخل في صدر فاطمة مش من ذرات الكون؟ ولكم الباب اللي اشتعل مش من ذرات الكون؟ ولكم عمر وابو بكر مش من ذرات الكون؟ ولكم الصوت اللي ضربها مش من ذرات الكون؟ كيف بتفكروا انتوا؟ كيف بتفكروا؟ قال والله قاعد هيك على الكورنيش بتشمس ابو الحسن. قال وين معاوية؟ قالوا له والله بالشام. امد ايده من كورنيش الفرات للشام، راح ضربه طراقه ورجع. طب ما غذب قلبه هالسكينه وفتنا كان. ما كان غذب قلبه هالسكينه، يعني ايش؟ دلع رواسته هي يطق طراق راسه ويرجع. ليش ما بالسكينه؟ بعض وصلت ابو الحسن، وصلت. يلا وينك متت يا الاشطر؟ وينك متت؟
اسكت انت بكفيك تموت حقد يعني. بدنا انا اقترح عليك يا احمد تجهز شاهد لقبره، اكتب عليها هذا قبر احمد كذا كذا الذي مات بعد ان رفع ضغطه بسبب ذكر عمر، مات كمدا وحسرة من عمر رضي الله عنه وارضاه، لانك بدك تموت وانت مرتفع ضغطك من عمر بس. فجهز شاهد القبر من اسا لإلك، وحط عليه هيك ورقتين على اساس ايش يعني، ها شيء رائع شيء. لو اوصاك العرور على ان لا ترد عليه هل تطيعه؟ يا جماعة شو اقسم بالله اوقات يهيأ لي انه الغباء بيشتروه مشترى، والله بخافوا يخلص منهم. يعني كيف انت مشتري لك مثلا كيلو تسالي وماشي مشوار بالسيارة، بتصير تاكل وحده وتفشق وحده وتصير تلوك بالقشري لوك وتدفلها على اساس انه خايف يخلصوا منك قبل ما تصل. والله يهيأ لي انه فعلا الغباء مشترينه مشترى وبخاف يخلص منه قبل ما يموت، بخاف يخلص الغباء منه قبل ما يموت. لا اشتر، اسكت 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 لبدت زي شو اسمه عند الزاوية لبدت ولا طلع لك عاد صوت. ها يلا رد علي لماذا خالف علي رضي الله عنه وارضاه وصية النبي ونترضى عليه؟ يلا قول لي يا بطل انت، يلا شطور انت يلا. ايه انا بخيل ايه ببقى ماشي هيك انا ايام هيك يعني هاي امشي عم بعزقز لب وبوجهها المهم استفدنا من هذا الكلام. علي رضي الله عنه وارضاه خالف وصية النبي صلى الله عليه وسلم ونترضى عليه. ليه يلا قولوا لي ليش يا شيعة، قولوا لي ليش يا شيعة، يلا مالكم متوا، ها إلهكم الآن عاجز وأنتم عاجزين أن تنجدوا إلهكم. يلا موتوا بغيظكم، لم يخالف رسول والله طرفة عين. يا ماما كسرتني طعوجتني، تعال شوف الشيء عندي ما عاد يتصلح، تعال شوف امور عائلية. شفتوا رد مأواه؟ طب شو قال لك انه النبي صلى الله عليه وسلم يأمر علي رضي الله عنه وارضاه امحوها يا علي، قال والله لا امحوها. اخلوا انه عمر اللي قال والله لا امحوها، والله كان اكلتونا اكل. طب هذه مخالفة للنبي صلى الله عليه وسلم. شو ام محمد شو بدك يا ام محمد؟ والله بدي ادق الصدر يا شيخ. نعم النبي صلى الله عليه وسلم يقول اتوني بكتف ودواء، عمر يقول حسبنا كتاب الله، علي يخالف امر النبي صلى الله عليه وسلم ويطيع عمر رضي الله عنه وارضاه. لماذا اطاع عمر وخالف النبي صلى الله عليه وسلم؟ لماذا لم يأتي بكتف ودواء؟ نقاط كثيرة. نحن نحسن الظن بعلي رضي الله عنه وارضاه، نحن نحسن الظن بعلي ونقول رضي الله عنه وارضاه، نقول ما له وما عليه. يلا اطلع منها يا عستر، شوف يلا اطلع منها يا شطور انت، جيب لي كل الامامية الجعفرية الاثنى عشرية يطلعوا منها. طيب هل اتى بكتف ودواء ام خالف امر النبي واطاع عمر؟ هل اتى بكتف ودواء ام اطاع عمر وخالف النبي صلى الله عليه وسلم؟ احنا في علي الان، احنا خالصين من عمر عندكم. احنا الان في اللي امر، لانه امر ايتوني بكتف مش هات يا عمر. يلا قولي
كان في نص البيت، في نص البيت، في نص البيت، وطرد مع الذين طردوا. يلا ردها علي شوف، يلا يلا ردها علي، يلا ردها علي، يلا شطور انت، يلا حتى تعرفوا انت ارد شو. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. لا موجود، موجود، ومن كتبكم يا رميصاء كان موجود، كان موجود، بس اطاع ابا حفص وعصى امر النبي صلى الله عليه وسلم. اطاع عمر وعصى امر النبي صلى الله عليه وسلم ولم يأتي بكتف ودواء. على كل، النجار صغير وينك؟ النجار صغير تسمعني؟ تسمعني؟ ايه طيب تفضل معاك المايك، واسفين على الاطاله. السلام عليكم ورحمة الله.